يعني في الوقت اللي الناس في مصر أو المصريين مستنيين فترة المهلة اللي قالوا عليها عشان تقنين الأوضاع للغرباء اللي في مصر، سواء سودانيين أو سوريين أو غيرهم اللي بلدهم استقرت. نجد إن في تسهيلات، إن السفير السوداني بيقولك إن في تسهيلات في الأمن والتعليم وفي كذا حاجة في مصر. وإن هم حتى الإقامة، إن هو يدخل المدارس من غير ما يكون عمل الإقامة، يعني ما يستناش الإقامة، يقدم على المدارس من غير عمل الإقامة. ده على أساس إيه؟ موضوع الموافقة الأمنية بيقول لك في 3 أيام، ويقول لك مصر وافقت على الحاجات دي. هو أنا مش فاهمة، أنا ملاحظة إن كل شوية إن المسؤولين السودانيين يتقابلوا مع المصريين يروحوا موافقين لهم على تنازلات وعلى حاجات، يعني على حساب الوطن، على حساب المصريين أصلا. ده بالاضافه اللي فيه منح طبعا اعلنت عنها الازهر، منح فوق ال 200 منحه للسودانيين برضو للتعليم في الازهر. هو انا عايزه افهم، هو انتوا يعني المصريين دول ايه؟ يعني المفروض ان هم ما بيفهموش ولا ايه يعني؟ عشان خاطر كل شويه تقولوا لهم لا هنمشي، لا هنعمل، لا هم قاعدين. يعني هو انتوا عايزين توطنوا الناس دي؟ وطنتهم فعلا؟ ما الاجراءات دي معناها توطين. واحنا ناس مش بنفهم؟ احنا معظم المصريين متعلمين وبتفهم. ازاي يعني قاعدين تعملوا لهم تسهيلات وخلاص؟ المفروض المهله خلصت، بدل ما تشوفوا اقاماتهم، بدل ما تشوفوا، لا قاعدين بسرعه بيسهلوا لهم اللي يعمل اقامه، واللي عايز يعمل يدرس. مش مهم الاقامه يا حبيبي، تعالى خش ادرس المدرسه، مش مشكله اقامتك. حتى الموافقه الامنيه اللي كنا بنقول عليها عشان خاطر برضه ما يخشناش عناصر ما نعرفش ايه هي، لقينا عادي 3 ايام واقلب. القطر اللي بيقولوا عليه دوت ما بيشيلش 1000 واحد، بيخرج معظمه فاضي. او يعني حتى لو خرج ال1000 ده، الملايين دي هتمشي امتى؟ المفروض ما فيش حاجة اسمها المغادرة الطوعية. طوعية ايه؟ كل الدول بتشوف الإقامة، ما عندكش إقامة، ما عندكش أوراق، خلاص مع السلامة بيترحل. ما فيش حاجة طوعية. طوعية يمشي ليه أصلا؟ واحد قاعد عاملين له منح مجانية وقطورات مجانية وكل حاجة، ليه كده؟